السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم مقطع جديد وحلقة جديدة. اليوم معنا لكم درس من دروس الباوربوينت. يلا نبدأ. أول ما تفتح باوربوينت بيطلع لك خلفية، عدة خيارات اللي هي الخلفيات. فأنا بختار خلفية بيضاء. أول ما تفتح يطلع لك click to add a title اللي هي تضيف عنوان. فنكتب الله أعلم. يمديك تغير اللون، يمديكم تصغروا حجم الكتابة، يمديك تغير اللون. هذا الخط اللي بختاره. الآن ننتقل إلى اللون. ثواني. خلينا نختار اللون، هذا اللون. المهم نكتفي من عنوان واحد. الآن من قدام نغير الخلفية. المهم تسوي ماوس يمين وبعدين تسوي فورمات باك جراوند، وبعدين هنا بيطلع لكم خيارات هنا اللي هي أول خيار السوليد فايل اللي هو تختار لون كامل للخلفية اللي هو مثلا زي كذا لون كامل. الخيار الثاني اللي هو جاردن فايل اللي هو تدرج لوني. أول شي مثلا تختار من غامق لفاتح ولا من فاتح لغامق. هذا هو التدرج اللوني. ثالث خيار اللي هو picture or texture اللي هو تختار صورة. المهم تروح عند فايل وبختار هاي الصورة بس. لما اخترت الصورة الآن تروح عند insert وتسوي pictures from file اللي هو تضيف صور. تروح مرة ثانية عند insert وتختار صورة. هاي الصورة نصغرها شوي. الآن الآن بتروح عند شيء اسمه animation وتضغطوا على الصورة، مثلا تضغطوا كذا مرة واحدة وبعدين اختاروا حركة. مثلا خلينا نختار هذه الحركة. ويطلع لك الكلمة اللي كتبتها قبل شوية اللي هو العنوان حقك. وبعدين تروح عند timing وبعدين تسوي with previous اللي هو لما تفتح الشاشة كاملة ما تجلس تضغط على مثلا تضغط مسطرة ولا شيء، يدالك إياه لحاله. خليها ثانية واحدة. ننتقل للصورة الثانية. اختاروا حركة. with previews تروحوا لهذه الصورة وتختاروا الحركة. أي هاي تحطوها 3 أو أكثر.
أما خلصنا هذا نفتحه. الآن بنعلمكم تنتقلوا من سلايد 1 إلى سلايد 2. خلينا نضيف سلايد ثاني. تروح هنا اختار عنوان ثاني. الله خلق الطبيعة. نكتفي بعنوان واحد. الآن بنغير الخلفية أقل الأبيض هذا. لا موسي صار خلينا نغير اللون لأنه مش مناسب على الصورة. عند اللون نختار أحمر. أحمر حلو. بعدين تروحين تشوفوا معايا. بعدين اختاروا أي صورة. صغيرة. تضيف صورة إذا تحبوا. بعد ما أضفت صور بعد ما تضيف الصورة تروح عند أنيميشن. واختاروا حركة، أي حركة تحبوها. وين هنا حطها 1. اختار الصورة الثانية. ثانيتين. آخر صورة أي نفس الحركة. أي هذا حلو. يعني 3 ثواني. الآن تروح عند السلايد الأول وتروحوا عند ترانزيشن. المهم تختاروا هذه الحركة. اختاروا أي حركة يعني زي كذا مثلا. فبختار هذه الحركة وتروحوا عند السلايد الثاني اختاروا نفس الشيء حركة. هذا حلو. بعدين تروح عند السلايد الأول وبعدين تروحوا هنا على اليمين فوق على اليمين يقول لك هنا after اللي هو متى بتطلع لك هذه خليها بعد
ثانيتين ويلا نجرب. الحمد لله كل شيء ضبط. في حلقات قادمة وتابعونا.